مساء الخير حبايبي ومتتبعيني الغاليين، ان شاء الله راكم مبسوطين وزاهيين وبدخلة رمضان عليكم ان شاء الله تكونوا فرحانين. كما راكم تشوفوا اليوم راني درت هذه كسره محشيه بالسلق والبطاطا والفرماج والبيض. واش درت؟ درت الفارينه، درت لها شوية خميره ودرت لها البيض ودرت لها الزيت وعجنتها، ودرت لها الخميره تاع la levure chimique، خميره تاع الحلويات، وخليتها تتريح. من جهة واحدة اخرى طيبت السلق مع البصل، ذبلته وزدت له البصل والثوم والطماطم والهريسه و les épices، وكي طاب زدت قليت البطاطا ودرته معاه وحشيت بهم هذه الكسرة. وان شاء الله يعجبكم واش راني طيبت اليوم، وشهيه طيبة للجميع.